بزاف ديال العيالات تيقولوا ما كنحس بوالو وما تنتشكى حتى مشكل، علاش نمشي نشوف un gynéco؟ اللي خصكم تعرفوا، ال gynéco راه هو الطبيب اللي كيعيش معاك وكترتاح معاه وكت partager معاه بزاف ديال المراحل ديال حياتك، من اول دوره شهرية اللي تتزوج حتى la pilule وموانع الحمل، شي مشكل ديال الافرازات، ديال الحكه، واي حاجة عندها علاقة بالصحة الجنسية ديالك ولا النفسيه. واهم حاجة انك تكون مرتاحة معاه وتايقه فيه. واللي خصك تعرف انه l'examen عند gynéco راه تيدوز عادي، ما فيه لا حريق لا حتى حاجه. اللي تنشوفوا فيه عنق الرحم، اللي تنديروا فيه التحليله ديال مسحه عنق الرحم، من بعد تنديروا une échographie endovaginale اللي تنشوفوا بها الوالدة ديالنا و les ovaires، تنقدروا نديروها تا sus-pubienne ولا abdominale، ومن بعد تنديروا l'examen ديال les seins. يعني un examen اللي تيدوز في واحد الظروف اللي هي عادية وملائمه، ما تتحتاج لا خلعه لا حتى حاجه. donc ما تخافيش وثيقي في ال gynéco ديالك وديري un contrôle annuellement قبل ما تولي عندك une urgence. وما تنسايش، انا راني ديما معاك.